شنو وقع تما؟ غتضحكوا بعدا نتوما. واحد المشهد. شنو نعرفوا شنو هذا المشهد هذا؟ المهم شوف، انا ديما كتقولوا لي خص الكاميرا ما تشدهاش، ها هما شدوها البنات. شوف شوفوا شدوا مسائلكم هنا، حنا نطلعوا الفواز. هاد النهار اختي راه شنو كاين؟ كاين كل خير اخويا. المتابعين ديالنا العزاز، نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، وصباح الخير عليكم، تصبحوا وتربحوا ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا دابا ان شاء الله هبطنا لهذا الوسطي، غنضربوا له شي تخميله ان شاء الله باش نجيبوا الهدايا ديالنا، البوالز ديالنا، ونحلوهم ونعطيو الهدايا للناس اللي راهم معنا صراحة. يعني كنشوف كاع هاد الناس اللي راهم معنا حاليا كلشي عنده حقه في دوك الهدايا صراحة الله. ايوا نتمنى ان شاء الله كلشي نال الاعجاب ديالو، كلشي قبل علينا، اللي ما خداش من الكثير غياخذ من القليل. صراحة الزيارة ديال داك المقام غير الا عطاك الواحد غير كاس ديال الماء من داك ماء زمزم راه فيه الخير وفيه البركة سبحان الله. داك الماء والله الا المتابعين مي كتشربو كتحس بالشبعه والله العظيم. انا جربت الصراحة الله في رمضان، كنا ما كانتش فينا ديك اللهفه ديال الماكلة، اننا نفكروا غير في الماكلة ناكلو ولا ما ناكلوش، كنشربوا داك الكويس حبه ديال التمر ولا يعني على قد الاستطاعة صافي كتشبع. والحمد لله ما كاينش اللي كيتشهى في رمضان قد عمي صراحة الله. يعني ملي كنكونوا هنا في الدار تبارك الله كما قال هو الحواله والجديان وما تيقروش فينا، وتما تبارك الله غير بالقليل الحمد لله. الانسان كيكون قانع فضل الله سبحانه وتعالى والبركة اللي في ذاك الماء. ايوا هذا ما كان المتابعين ديالنا، مرحبا بكم معنا اليوم، غنشاركوا معكم هذا la vidéo ان شاء الله في قناة ولد امي حليمة. وتحية لولد امي حليمة اللي صراحة ما شرفناش في هذا الحضور. تمنينا خويا محسن يكون معنا، تحية ليه كبيرة، ولا اختي سهام ولا الصغير نزار، والله ما كرهنا يكونوا معنا حتى هما يستلموا الهدايا ديالهم. ولا اني اللي قال لك للضرورة احكام، يعني اللي كتحكم عليك شي حاجة ما مولفينش. محسن الصراحة كيغبر علينا بمناسبتنا كلهم، سبايع ختانه العياد ما شاء الله. واني هاد المرة صراحة كانت ظروفه اللي يعني الخاصة به، والحمد لله الايام جاية دابا يجي الصيف ان شاء الله ويدخل هو واختي سهام وولدهم ان شاء الله يا ربي. ودابا غنقولوا نعطيو الكلمة للبنات ونقولوا على بركة الله. غنشوفوا السي الحسن واش قاد يهز شي ثقل ولا لا، حيت داكشي ثقيل ضروري ان شاء الله يا ربي. والله العظيم. وانا متبعين كما كتشوفوا ان شاء الله غنفتحوا معكم الهدايا ديال اختي رشيده وامي وخويا حسن وعمي، والحمد لله الهدية ديالنا كبيرة غير ملي وجانا بخير وعلى خير وملي وجاو مزيانين. هذيك هي الهدية الكبيرة الحمد لله والله العظيم اللي جابوا لنا قابل على وقتنا. لا تكمل هضرتك، ما بغيت نبدا ولا شي حاجة كتقطع حسنك حتى النقطة اللي كيهضر كتروح. حيت علاش انا خدام مشى عليا الحال، كلشي مشى عليا الحال. يا ما كتعوض ماشي voilà غنسبيري. شوف اجي معنا بعدا شوف دوك البواز وداك الشيء هو داك ورجع. دابا خصك تقدر لنا داكشي اللي قلت لك ضروري. وصيت حسن ياك. وصيت حسن قال لي غادي نمشي عند بابا شو غادي يجيبكم. زويون المتابعين دابا معكم غير الروتين ديال اننا غادي نخملوا الدار ان شاء الله في قناة محبوبه ولا عند الزهرة غنشاركوا معكم ان شاء الله داك الزوين داكشي زوين وبالتاويل ان شاء الله. سفيان بعدا. يلاه سيروا تيوك اسيدي المتابعين حسن ما تيجيش تقل. حسن راه ماذا به يحيدوا عليه الكاميرا باش يهز الثقل. انا اصلا تيعجبني شوية. دابا عرفتي شنو كان؟ شنو تمارة اخو اختي رشيده؟ المفاجاة الكبرى شنو هي؟ ما عرفتش. ما عرفتيش. عليك والله ما عرفتش بالله خاص. المفاجاة الكبرى هي انني تلفت السارو ديال البحر. عندي لك غندير واحد الصورة مع هاد البوازه بعدا. انا واش خليتهم في الاوتيل؟ خاصك تخلصهم كتدفع. ولكن هي لا هذه ما منهاش، هذه شديتها غير حتى هذه. اجي ولا نخرج واحد الصورة مع هاد البوازه. جوج ما عندهمش. تدخلهم والله انا كنلقى ناخذ واحد الصورة مع البواز باش نبداو ان شاء الله. سي رشيده اللي دوز مليح. بالنسبة لي السوقوت. يلا شوفوا فيا شوفوا فيا. spontanée. يلا شوف شوف. واش يكفيكم دينا واقف عليهم؟ احسن. تقول لي المتابعين لا والو احسن ما كتعاونش، لا والو احسن ما كاينش تبيع انا صافي. بارك الله فيك الحسن. انت باليزه فيها 30 كيلو زيادة، 30 كيلو باش فيها 41، حيت ملي ما عبروش معاهم، من هنا اللي كانوا شدوا معاهم العبار، لا ملي ما حكروش عليهم كاع. بالي سخفتي الحسن، الحسن بالي سخفتي. لا خص غير الطلعة انا مسافر. ها انتوما الخوت شوفوا هاد التالية اللي ثقيلة بزاف. ثقيلة بزاف هاد التالية. لا شي وحده كتشطب ولا الله. كيدوزوها سبيرات. الله الله يا الله. عييت يا خويا. ارونا داك اسمي. دابا هادشي غيتحل. كي تجيب كلشي تتوجد كلشي بعدا. نطردك انا غير قفوله. جيبوا الفراخ صح. القطاوه نجيبو ماشي القاط. القاط يطرطق هذا كاع سفيان باش ما يضيعوش البوالز كاع، يطرطق لهم القفل. كيبقى فيهم القفل ديالهم باش ما نضيعوش السناسل. باش ما يضيعوش البوالز مازال ينفعوا ينفعوا. واخا طرطقوهم من هنايا و surtout ليها راه غاليين. وعاد راه تفرعوا لكم رشيده من هنايا. ما هي الخوا غادي تقادو. ياك غير تفرع. لا خصك تشدها بالاخر. شوف والله عندكم وجهكم عندكم. لا ما يطيحش ما يطيحش ديك الطريقة النهائية، لا خاصو راه غالي ولكن هاكا voilà هكا كيتحل. عندك وجهك. لا هكا الله يستر هكا. غتفرصي عليه غيتحل. زعما ماشي شي طفول. هي راه غير صغيورين. غير يتحل. دير داك المقبط. شي حاجة نحطوها. مقبط داك الكحل. نشوف. كاين شي حجره نحطها الطوموبيل. لا تنبقاو دوك المقابط الكحل قدام تيحلو والله. يا باتشا ديري شوفي جربي. شكرا بزاف الناس اللي الصباح. الله يحفظك. ويا راه مرة كان الله ودخلت ولقيت درت فيها واحد الفيديو بس زعما تابونيت معاك اخويا الصباح هذا. باش خاصنا هذا يدخل هنا باش كتفورسي لتحت الفوق. ما كاينش طورنوفيس اخر. دير طورنوفيس هو الاول هذاك. انا قلت جيبوا ديك ديال باتشا يحل لكم. مع البا جبنا با السوار تمشى. صافي غيمشيو لك. صافي لا معلم صحابي انا طردك صافي. لا غير طردك. هادي يتحليه هكاك الصغري يفورسي. ها هو تحل صافي. صافي ورينا الناس. الناس كيديروا. شحال من مرة كنطردك ماشي السبب هو ملي كتمشي واحد يطلع واحد يهبط عكسي. هذا ما هادو جداد جيبوا الباز. باقي حاجة. عشان نطلعوا وحده هاكو بسم الله. صافي الربحه ديالكم. هذيك راه غير الحيط وصافي. يلاه نتوما شوف نتوما سفونا غير هادشي حنا انا وسفيان نطلعوا. وقلنا المتابعين انا عندي واحد الفكرة بهذا سميتو بهاد الخميسه ديال العرايسات والنفايسات. صراحة درناها حنايا في الباليزه اللي شاف فيها كيقول لك ما طيح حتى على واحد على البال. وهاد الفكرة صراحة كانت واحد ما يقرب المسائل ديالنا. هاد الفكرة كانت ديال خويا حميد اللي كنا في قنيطره، قال لك احسن حاجة ديروها تاخذوا هاد الخميسه هادي ما غيديرها حتى واحد. خمسة ديال البواز لتحت. 3 6 شعل هذاك الضو دابا ندخلوهم نوقفو الطبلة. لا غادي نقولوا وقيلا خصنا ندخلو حتى ديك الطبلة خصنا بجوج مع الطوابل بجوج. طبع الارض الطبالي ما يكفيوش. نديرو جوج طبالي نشبكو نحلو باليزات باش غير وحده نحيدو وحده ونحطوها. اي غير يكون التصويب شحال حلو فنيون. هذا cute. هذا خديناه من هنا من ازرو. هذا ابتكار الرب حسن ونزوقو باش ياخذوا لي علاش لان كيتزاد تيتنقص وتي بلاتي هدى بلاتي هدى قال لي صافي ما نزيدش. هيدي هدى هيدي هدى راه حسيتي بالمسيس خليك تزلق خلي عليا اختي. ما كانش ندخلوا الطبلة ندخلوا البواز هما الاولين دخلونا بعدا. يلا هذيك ما عندنا ما نديرو بها اصلا. لا حطوا عليهم مرة وحده. شوف هانتوما الخوت اللي تبغيو تسالوا شكل. اجي سفيان محتاجينك اجي. اجي اجي عاون الحسنة بعدا، عاون الحسنة عاد سير. ندير لكم تحدي، اللي حل هاد القفل في اقل من 20 ثانية. ايوا شنو 20 ثانية؟ راه واحد جوج. واش كاينه السالت ولا لا؟ هادو غير هادو اجربوا. شنو زعما؟ يلا سير. اللي حل هاد القفل في اقل من 20 ثانية عنده واحد الربح. بسم الله. دابا حل باش نشوفو كي درتي بلاتي chrono. سكتو. بنتي مسكينه غتفطر الزرع. جوج. ماشي. سكتو. 4. اش هادشي؟ بلاتي. 6 7. شوفوا بقى صحيح، ها شوفوا ها كنا يعاود يتسمع. الا بقى صحيح، الا بقى صحيح غتربحي معنا الربحه الثانية ولا غتخسري؟ لا ربحه. علاش مسكينه؟ شوفوا المشاهدين هو كيرسم. يلا شوف انت كيرسم وارس وبقات في الفن. شوهتيني. يلا عطيها الربحه ديالها. الربحه ديالها كاينه خوتي، شدوا. دابا ان شاء الله يا ربي خلينا نصفوها نتوما. المهم البنات باش ما نبقاش تركزي عليا بزاف. انت واعر صدى بزاف. ما عرفت هذا نعاون هذا مول البوز نجي بحال كاين في المطار. عندك حصة حتى هذا بعدا محبوبه فيهم ما غادي يتلفوا، ما غادي يمشيو، ما غادي كل واحدة يعقل عليهم. محبوبه والرقم ديال حسن اللي بغى يتواصل مع حسن ها هو المشاهدين. صراحة والله نفعتنا هاد المحبوبة. علاش؟ لان ملي كدوز الباليزه كدوز هكا محطوطة على سميتو، ما كيبانلكش هذا في ديك اللعيبة سميتها السكة ولا كي سميتها هذيك الديوانه كتبان لك. واول وحدين تيخرجوا من المطار يعني دغيا تسلمنا البوالز ديالنا هما حنايا. والناس اللي ساكن كاين اللي ما كاتبش السمية ما دايرش شي حاجة راه تعذبوا. على حسن ميكا ديما حاولوا ما ديروا اسماءكم. وهاد السلوفان راه احسن حاجة. كنا حنا درنا تكرشوش البوالز. حنا كنا درنا خيطنا واحد اللعيبة تاع الخياط ولكن ما صدقوش الصراحة، تيهبطوا الروايد تيوحلوا فيهم، ما ديروهمش، ما كنصحكمش به. السلوفان احسن حاجة وسهل سهل تما ما قديتيش ديريه انت. دابا الحاجات اللي كيمشيو كاين العمال اللي كيكونوا في اوتيل راه كيديروه لكم، كيجيبوا الميزان ويعبروا لكم، وهذا طبيعة الحال راه كتخلصيه يعني بواحد الثمن اللي هو بسيط. ايوا هادشي اللي كاين المتابعين ديالنا. هذه هي الخميسه اللي قلت لكم بقات ان شاء الله غتبقى في الذكرى ديال البوالز ديالنا. هنا كاينين شحال؟ 6 البوالز، جوج سيكات وجوج بوالز، وحده ديالي انا وامي، وحده ديال حسن وعمي. خلاص كانوا فيهم حوايجنا وشي هدايا كانوا هداوهم لنا تما الحباب ديالنا وصحاب. وتحية ليهم كبيرة، تحية لاختي ام موسى والاخت مشيتي سميتها دابا صافي، الاخت اللي كنت عطيتها النمرة ديالك رشيده تواصلت معاك؟ اسمها صراحة ما كتبش الله. كانت واحد الاخت في المدينة المنورة صراحة كانت موجده العشاء على عمي، وصراحة الله ولا ذاك النهار علمونا باللي راه غادي نمشيو لمكة. تحية ليهم كبيرة، الاخت رشيده والاخت زهيره، كلهم اللي ذكرتها واللي ما ذكرتهاش تسمح لي، واللي جات لعندنا وما لقاناش ربما كنكونوا خارجين ولا مشينا لشي زيارة ولا كنقول لكم سمحوا لنا عقبه شي مرة اخرى ولا دخلتوا للمغرب مرحبا بكم والف مرحبا. هذاك هو النهار الكبير حيت كبرتوا بينا حتى نتوما صراحة، عطيتونا من وقتكم الله يجازيكم بالخير. ودابا غنحلوا ان شاء الله الهدايا ديال هذا داك المكان المقدس عند الكل. صراحة اي واحد يتمنى يمشي لديك البلاصة. الحمد لله الله سبحانه وتعالى قدرنا اللي ما كانش عمر بعدا انا كانت عندي في البال، يعني ما عمرني فكرت فيها بكل صراحة، يعني كان الحلم بعيد، ماشي ما كنفكروش فيها، كان الحلم بعيد كنقولوا ربما ما عرفتش يمكن حتى نكبروا، يمكن الله سبحانه وتعالى كتبوا لنا وحنا باقيين صغار. نتمنى الله سبحانه وتعالى يعاود يكتب لنا داك المقام شي حجه ان شاء الله يا ربي، ولا شي عمره ثانية ان شاء الله يا ربي، والهلا يحرم شي واحد من زيارة داك المقام. امين يا ربي. ايوا هذا ما كان المتابعين ديالنا. ان شاء الله دابا غادي نحلو انا واختي فاطمة الزهراء وحفصة، وغتجي امي معنا ان شاء الله. تيتيش راه مازال راه الصباح هذا مازال ما فاقتش، فاقت غتجي معنا، ما فاقتش غتوصل لها الهدايا ديالها ان شاء الله هي وخويا ياسين. وغادي نمشيو داكشي بالنظام، يعني غنحاولوا نجيبوا اكياس كل وحده من الاخوات غيوصل لها الباروك ديالها ويقبلوا علينا. الله العظيم انا تنقولها لهم دائما ان ما كرهناش نجيبوا لكل شي واحد فردا فردا، ولكن صعيب مع الوزن صعيب ديال سميتو ديال الطائرة، راه كيعطيك واحد الوزن 46 كيلو للواحد، يعني راه غير سبحان الله دغيا كتوصل 46 كيلو للواحد، مع الماء ثقيل، مع البخور كيكون ثقيل حتى هو. فسمحوا لينا وقبلوا علينا والهلا يخطيكم علينا كلكم البنات الصراحة اللي تيدخلوا دار محبوبه لهما ولا وليداتهم ولا رجالاتهم. شكرا لكم، شكرا على الصراحة كنلقاوهم سند صراحة الله. وهذا ما كان المتابعين ديالنا. دابا ان شاء الله غنخليكم على ما غنظموا راسنا وان شاء الله نرجع لكم ان شاء الله يا ربي.